حكاية قديس وشهيد. قصتنا قصة القديسة جوليا المصلوبة. القديسة جوليا اتولدت من أسرة غنية جدا، كان باباها معاه ممتلكات كتير قوي وأراضي زراعية كتير وكمان خدم. ومعنى اسم جوليا بهجة أو بهيجة، وكان باباها جايب لها معلمين مسيحيين يعلموها الديانة المسيحية، واتعلمت القراية في الكتاب المقدس، وكانت مواظبة على قراية الكتاب المقدس وعلى الصوم والصلاة وحضارة القداسات، وكمان حفظت المزامير كلها. وكان في الوقت ده في ملك اسمه هامريكس، وكان الملك هامريكس ده بيكره المسيحيين جدا، وكمان بياخد المسيحيين الأغنياء يبيعهم أسرى، وكمان ياخد كل فلوسهم وكل ممتلكاتهم. وخد القديسة جوليا وباعها عبدة وخد كل ممتلكاتها، لكن لما باعها عبدة باعها لواحد وثني اسمه أوسابيوس. وأوسابيوس ده لما بص ليه القديسة جوليا بتحترمه وكويسة جدا، سابها تعبد الديانة المسيحية وعرف عنها كل حاجة، لكن كان بيحترمها وبيحافظ على عفتها. وفي وقت كده قرر ان هو يسافر الى جزيرة اسمها كرساكا، وعلشان هناك كان مودي بضاعة للناس، وخد معاه مجموعة من الخدم وكمان خد معاه جوليا. ولما وصلوا لغاية هناك هم على جنب السفينة واقفة، نزل علشان يصلي في معبد الأوثان، وسابوا جوليا في السفينة بتصلي. وجوليا هي وبتصلي طلعوا الخدم بتوع الأمير بتاع البلد اللي مشتري البضاعة عشان يشوفوا البضاعة، لقيوا جوليا بتصلي. راحوا قالوا للأمير، راح قال لهم هاتوها وخدوها. وبعد كده عرف إنه هي مسيحية من أوسابيوس. ولما عرف إنه هي مسيحية قال له أوسابيوس وانت سايبها ليه مسيحية؟ قال له حاولت معاها لقيتها برضو متمسكة بدينها وهي كويسة، فقلت خلاص وسبتها. قال له طب بحالي؟ قال له لو اديتني كنوز الدنيا كلها انا في جوليا انا ما سيبهاش. وما رضيش، راح عمل وليمة وخلاها شرب لما سكر خالص. وبعد ما سكر خد جوليا وربطها من شعرها وقعدوا يعذبوا فيها عذابات كتيرة قوي، لكن أوسابيوس كان نايم ومش حاسس بأي حاجة. وبعديها راحوا قالوا احنا نصلبها على الصليب علشان لما يصحى أوسابيوس ما يعرفش يفكها. وفعلا صلبوها على الصليب وقعدوا يجلدوا فيها على الصليب لغاية لما ماتت مثل السيد المسيح على الصليب. وتنيحت القديسة سنة 439. ولما صحوا أوسابيوس ولقي كده اتضايق قوي وحزن عليها حزن شديد جدا، وكان بيعيط عليها كتير جدا ومعرفش يعمل ايه. لكن ظهر ملاك الرب، الناس كانوا في الجزيرة كانوا ناس متوحدين، وقال لهم روحوا خدوا جسدها. وراحوا خدوا جسدها بكل احترام وكفنوه. وفي القرن الثامن اتنقل جسد القديسة إلى كنيسة باسمها في إيطاليا، احتفل بعيدها كل يوم 23 مايو. وبركة القديسة تكون معنا وربنا المجد الدائم إلى الأبد آمين.